सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन। जनाबे कारी करामत अली नईमी साहब बदअज़िल्लाह वल आलमी दाम बरकात आलिया ज़ीदा शरफ़हु ज़ीदा मजदहु माशाअल्लाह। बैठ जाओ, बड़ी खामोशी से सुन रहे हैं। हाल तो चंगी है भाई। बिस्मिल्लाह जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الذين يتقون
لقد صدق لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا هو الذي أرسل رسوله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا محمد رسول
محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع